السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات الجميلات، صباح الخير عليكم. قبل ما نبداو كلمة بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم الأخوات راني غنمشي للطبيب، قتلوني الشكوى الله الكلاوي، قتلوني قتلوني قتلوني. كنبات في العذاب الشديد، كل نهار كنقول غنصبح مزيانة، غنصبح شوية، والو كيصبحوا واقفين. والله العظيم لا كنبات قال له ربي اللي عالم بيا. دابا غنمشي للطبيب ان شاء الله ديال الكلاوي، ايوا نشوفوا عاود اش غايقول ليا. كنت كنمشي عند واحد الطبيبة مبقيتش عاقلة عليها، مع كنت في الزغنغن مبقيتش عاقلة على البلاصة، ولا مبقيت عاقلة مع هادي شحال مشيت عندها. راني غاده نشوف شي طاكسي، كنت كندوز عند واحد الطبيب عاوتاني كيخرج الدواء غالي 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 غالي، التدويزه رخيصة والدواء غالي. غنشوف شي طاكسي هو اللي يوريني شي طبيب يكون مزيان ان شاء الله بحول الله لا كتاب. ايوا هذا ما كان اخوتي. ايوا الاخوات راني كنتسنى الطاكسي تجي، الساعة تعطلت، اللي داز كدوز عامرة، هايلة اللي داز كدوز عامرة، كاع الطاكسيات عامرين، كلشي عامر، هايلة كلشي عامر. الطاكسي اللي داز كدوز عامرة. دابا الاخوات ديالي راني كنتسنى الطبيب، جات فيا النمرة 11، هضره دابا 9:02. دابا نجرح لا وليدي، الله يستر حبيبي الله يستر. نهار كنتسنى الاخوات الطبيب، نتسنى النوبة ديالي. اش نقول لكم الاخوات، دخلت عند الطبيبة، دخلت مشيت للطبيب، بقيت كنتسنى، سولت قالوا لي كيدوزوا ب 8000 ريال، جاتني غالية. دابا راني خرجت باش غنقلب على شي وحده اخرى يكون شوية رخيص بعدا على هذا الشيء. 8000 ريال جاتني غالية. عيطت الراجل قلتها له، قال لي شوفي طبيب اخر ولا طبيبه. دابا راني خرجت وغنشوف غنسول لا لقيت. لقيت واحد الطبيبة وشكروها ليا، ايوا على ربي الاخوات ما تكونش غالية حتى هي. دابا راني طالعه عندها وغنشوف. ايوا الاخوات الجميلات ديالي، انا رجعت مشيت دوزت وجيت، ايوا ما خرجتليش الدواء. قالت لي حتى نشوف الدواء اللي كتشربي، جيبي لي الدواء اللي قالت لي اللي كتشربي بعدا عاد نخرج لك الدواء. وما خرجتليش الدواء، عطاتني الورقة قالت لي باش ندير التلفازه على الطيحان. قالت لي الكلاوي عندك ما منفوخنش، قالت لي عاد ديري التلفازه وغدا ان شاء الله. قالت لي ولا المهم غدا، قالت لي جي ديري التلفازه وجيبيهم لي نشوفهم كما كتلاحظوا معايا الاخوات. ايوا قالت لي ديك الساعات عاد غنشوف. قلت ما نقدرش نخرج لك الدواء غير هكاك. قلت لك غير جبتي الدواء اللي كتشربي، قلت لها راك مصوره ومحيتو، قلت ما يسحابنيش عاد تبغي تشوفيهم. قلت لها المهم حتى الغدا ان شاء الله لا كتاب. قلت لي ديري التلفازه على الطيحان، قالت لي وجيبيهم نشوفهم عاد نشوف كيفاش الدواء اللي غنخرج لك. ايوا هادشي اللي كاين الاخوات. ايوا اش غنقول لكم، الله يشافيني ويشافي كاع المسلمين اجمعين ان شاء الله. هذا ما كان، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا الاخوات الله يشافي الجميع المسلمين. دعمونا الاخوات، دعمونا الله يجازيكم بالخير. ديروا لي abonner الاخوات، ديروا لي like ولا جات على خاطركم فضلا ليس امرا، ضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي الاخوات ديالي. الله يرحمكم الوالدين. ساعدونا الاخوات ديالي، الله يجازيكم كل خير ان شاء الله يا ربي، ويشد فيكم وفي وليداتكم ويبعد عليكم شر الخلق. هذا ما كان الاخوات. وكنشكر كاع الناس اللي كيتابعوني داخل الوطن او خارج الوطن، فيما كنتوا الاخوات كنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. الله يرحمكم الوالدين ويكثر خيركم. وهذا ما كان، كنقول لكم الله يجازيكم بالخير، الله يرحم الوالدين. هذا ما كان الاخوات، وبالسلامه عليكم حتى الغدا ان شاء الله، ونشوفوا عاود شنو غنديروا في هاد التشربيكه اللي تشربكت في حياتي. ما قدها قلب، ما قدها كبده فيها الشحمه، المعده، ما نعرف هادشي. هاد الصحة قالوا غدا وكتدهور.